وين هذا؟ مو قال لي متانيك هنا؟ شو وين؟ ماكو. وين راح هذا؟ بع خلص مالك تلعب ختيل على احنا وجهك مزنجر بيدك. قول خالو غايب، خابرتيني ايش تردين؟ خالد بدك تخطف لهاي السورية مرت حج محمد، ولدك تأدب ليها تأديب على ايدك. اي ما يخالف، بس ايش قد تعطيني فلوس؟ خال اعطيك 100، ايش قد تريد؟ خاله قليله ال100، لزمون وبسطون، شو تفيدني ال100؟ وانت كل هذا الجسم ونافخ روحك علي ويبسطونك، خال غير ال100 ما اعطيك. زين واذا لزموني وضربوني؟ عم اذا لزموك وبسطوك على كل راشدي اعطيك 25، انا اعرف حمايته فارغين خالد تجثد. يلا هذو بس تطلع من هنا نخطفها. يلا بابا مشينا. ابن عمي بدي اروح للمول اشتري كم حاجة. حبيبتي من فدوى يروح لك ابن عمك، انا خاف عليك، خاف عليك اول شيء من الحسد، ثاني شيء اخاف عليك تدرين هنا جونا بالعراق حارش والمطي، خاف تصيرين سمرة. ابن عمي لا تقلق علي، اروح اشتري كم حاجة وارجع لك. حبيبتي ما راح اخليك تمشين وحدك، راح اودي وياك حماية. okay حبيبي. خضير. نعم حاج محمد امرني. خضير حبيبي، تاخذ حبيبتي وقطعة قلبي تاخذها للسوق تتسوق وترجع، واذا صار عليها شيء قسما ما علما رقبتك اقصها. صار حجي، زوجتك بالامان يمي. تعرفين الزعيم يعتمد علي بالمهمات الخاصة ودزاني اقوى واحد على مود احميك. من انتم؟ احنا عصابة جاي نخطف لولو. عصابة؟ انقذني انقذني يا خضير شرارة انقذني. خالي ما تشوف لي مرة منا وحدة تعرفها اريد اتزوج، خالك متضايق. خالي طنش، انا مبتلي بيك، هو انت غير انت فقر جقايرك بالدين، تريد تتزوج مين تتزوج من قملاتك؟ خالي شنو القضية ظل تصنف عليه؟ شوف لي شغل ويا الزعيم حتى اتزوج. خالي انت بطران، غير الزعيم يريد له واحد قوي، يريد واحد جسيم مثلي، هو مو انت هالطولك وما شايف لك ولا اركع على الواتساب ما متعارك. شنو لك ما متعارك؟ ذاك يوم تعاركت بالتعليقات وحضروني. يا ابوي لحقوني يا اخويا. ولك خضير ايش بيك؟ خطفوا لولو من عندي، اجون 12، بلشت بالاول واحد قتلته، الثاني قطعته سقط، هذول 9 موتتهم، طلعوا 2 شايلين مسدسات وانا الله يشيله. ولك صخام صخمنا، الطام ولا الطمنا، الزعيم راح يقتلنا. يلا امشي نشرد لا يجي الزعيم. يلا خالي اذا اخلص مرت الزعيم اشتغل وياكم؟ والله خالي اذا خلصتها خليك تشتغل حتى لو بمكاني. قوم امشونا خل ندور عليه. تردين تاخذ رجولة الوادم وليك؟ شعرك كنا اندومي؟ ها؟ حقيرة، اليوم اسقطك اليوم على ايدي، اليوم اخفى على اصوات الضرب. وانت من مقنعك وقايل لك حلوة؟ ما رعتها لحية ولحيتها مشيبه ولها كرش؟ خالي حسب المعلومات اللي جتني يقولوا اللولو بهذا البستان. امشي اليوم ازرب على ابهات. كفو خالي كفو. اليوم احف شواربك حف اليوم، سقطوهم اليوم، اجوا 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 سقطوهم سقطوهم بسطوهم. انتم خاطفين لولو؟ تعالوا لك تعال. عافية خالي عافية. ولك انت من ولك؟ وليك وخر عن خالي. خالي وقع وقع. يا ابوي طفاني. يا ابوي طفى عيون هذا شو عنده وياي؟ الله لا يوفقك، غير انا جاي وياكم فلشت وجهي. ها خالي ايه طقه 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 ايه ايه خالي ايه ايه خالي. اقول لك خويا انت ايش قد منطق حتى تخطف لولو؟ والله مطيني 100. عم انا اعطيك 200 مستسلم. انا صح مطيني 100 بس كل راجد اخذ عليه 25، انت لحد الان ما ضاربني ولا راجدي. عمي يلا انطيك 300 واضربك 10 راجديات. يلا متفقين بس نزل ايدك. ها هي متفقين عم، انتهت الحرب، يلا قوموا كافي قوموا. الله عليك خالي انا سويت فيهم. ولك انت شلون تتجرأ وتخطف لولو؟ ابويا هاي اول 25. حتى بعد ما حد يتجرأ ويندق بالزعم وياخذون مرته. ويا مناك 100 وراجدين ب50، هاي 150. خالة عوفة عوفة ناخذ للسجن عوفة. اضربني اضربني حتى تو بعد ما اخطف. خالة عوفة عوفة صار 175، انا من الفلوس. شنو؟ اقصد خالة عوفة بعد صغير، هذا شاب خطية ما يتحمل ضرب. لا ما عوفه ابد. هذا توبك. ولك عوفة يا باي عوفة رابية ذاباتي. امشي ولا تروح، امشي امشي. يلا ست لولو قومي. ها خاله، هسه راح تعيني؟ شفت ايش سويت بيهم؟ موتتهم ولك تموت. ان شاء الله خاله، حاكي لك الزعيم وخليك تشتغل وحتى تتزوج ونلقى لك مرة. يلا لولو مش. امشي ولك صعصوع، جابك علينا اليوم الا شو مرك بالشط واخلص منك. يوميا عاضك واحد. امشي امشي، اشمرك اليوم بالشط. امشي امشي. يقول لك خضير، وين رايد بي؟ وين؟ بويا بلاش فينا عض، ما خلى واحد ما عض، تذبه بالشط. بويا تقعد الذبه بالشط، شو خلصنا منه مغايب، الله وكيلك تقتلنا. امشي ناخذه للشيخ طيب، نقول له هذا مخبل وبلكي يعالج. امشي يلا. يلا ليش؟ اقول لك هذا ليش رابطينه وجايبينه؟ شيخ زعيور، اعرفك، هذا صعصوع، امه ام غايب، ابوه شيخ زرزور. شيخ هذا ياذي يا اهل، يجي عضه. اول ما جانا الله وكيلك سقطنا سقط، احنا نشتغل حراسة وجيناك حتى تعالجه انه. ان شاء الله ان شاء الله. زين هو شو يحس؟ والله شيخ هذا هم سؤال، هو مخبل، شلون اعرف ايش يريد؟ حبيبي شو تحس انت؟ اريد امي، اريد امي. يريد امه. هذا بيجني. شو خل اشوف؟ جني، هذا جني كبير بي. شو قضية خوفتنا شيخ؟ يمي هذا الجني عندي طلابه قديمة وياه وقدرت لي، وهسه مرتي الثانية اما اسوي لي طلابه وياه. قوم يلا. والله جه يا ايش راح يسوي؟ ايش راح يا بي، لا يموت الفرخ، لا يموت الفرخ، لا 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 لا. اطلع. اخ، هاي المرة ما تقدر الا هزمك يا ابوي. كتفوه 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 بسرعة. اقعد كتل الشيخ، اقعد اقعد. كضوه كضوه، إيه، كضوه كضوه، رجعوا لورا. اطلع يا جني يا مخبل يا ابن المخبل، اطلع اطلع اطلع. ساح شيخنا. إيه طلع طلع، يمكن طلع. شيخنا خنس. بعد لا تخافون، هسه طلع من عندي، راح يصير زين. اوه. شيخ يعني هسه انفتحه بعد ما عليه شيء؟ فتحوه فتحوه، بعد ما بي شيء برقبتي. شيخ فتحناه بس قم فحصه انه. عم صديق كذي، هسه فحصه قدامكم، لا تخافون. شوفوها هسه راح اجربه قدامكم. شوفون هاي ايدي، شوفوها، شوفوا ركزوا، هاي ايدي طلع من الجن، لا تخافون. ها شوف. اخ ولك ايدي عظمي، اخ وكم هي وكم مغراني. خالد يبس، بعدك تريد لك سوريا؟ والله هي مغايب حاصله سوريا وما ماخذها. لحد الان تريد سوريا. انا هسه اعلمك. بوس ايدي ولك، قوم جيب لي ماي وتعالي. هاي شلونك مغايب؟ شلون خليتها تبوس ايدك؟ اظن طقتيها عين. ايش عبالك؟ انا مغايب العراقية امشيها عدل، حتى التهمة امشيك عدل. مغايب ادري فيك انت تخوفين، الله وكيل ذيك المرة ضوجتك طقيتيني عين فقست عيني. مغايب انا احبك واموت عليك والدنيا كلها ما تسوى من دونك. انتم الزلم ما عليكم امان. ريد يبس توسل بيا شوية. زرزور مو هين ترى، وحبات يم الهاشه، وعيونك الحلوة خذت قلبي ورمتني برشاشه. مغايب العزيزة ترى فدوه. نزول عليك، انا راح اطقك بواحد. اريد وياك اعيش بحوش ودايرنا الغنم والهوش، وانت على الشريعة تحوش، يا حتى ابنك طلع ملكوش. ملكوش غير طالع لخواله؟ لا والله اخوتك المخابيل وعمامك فوق ما تغزل بيك وجهك جارد. اقول لك عين مغايب، شلون تعرفتوا على شيخ زرزور وتزوجتوا؟ سولفي لها مغايب، سولفي لها قصة عشقنا، شلون كنت تجيش على المطيه. كنت اني اترس ماي من الشط، وجانا هو على المطي، الملابس بيض والشعر لهنا والعيون خضر، كان حلو استوى صارت بس. جاني ويزقط المطي ويدعبله يدعبله يدعبله ويطيحنا اثنيناتنا بالشط. يا بعد قلبه مغايب، كملي لها كملي لها. اي وهنا اجى يخطبني واخذوه اهله للشط وجلفوه مو بتايت ماي ورمل، اجرب طلع كل الوسخ منه، وجابوه ودقوا الباب وطلع لهم ابوي، قال له انا اريد اخطب لهذا ابني، ورد علي ابوي قال لما تخطب لهذا المنغولي؟ شنو كان المنغولي وجهك كانه محراث، يوم ادور عليك بالغرفة ما تزفه ما لقيتك، ترى لقيتك وين بخالد السود دبسه.